cuisine pâtisserie. مرحبا بكم اليوم ان شاء الله حنوصل ensemble un très bon dessert ou une très bonne tarte que j'adore. Voilà le flan parisien. Alors pourquoi on dit تسمية هذه le flan parisien? Parce que c'est une tarte bien sûr française et فرنسية الاصل. وحنايا هنايا اللي ما يعرفهاش نقولوا له الفلان تاع البولونجي. Voilà, نبداو d'abord بلا pâte sablée. Bien sûr le flan pâtissier, le flan parisien كاين نوعين نحبوه يديروه بلو sablé, يحبوه aussi يواسو بلا pâte brisée. انا j'ai préféré la pâte sablée parce qu'elle est tendre بنينه وفيها شويه سكر هذاك. alors بسم الله اليوم حنواسي عندي هنا زبده فلوريال، عندي 125 غرام 125 غرام دو بور. هنا عندي رشه تاع الملح، une pincée de sel. J'ai aussi la farine الفارينه. عندي تانيك هنا une cuillère à soupe de maïzena. هنا كيما كتشوفوا ما عنديش الخميره، عندي حبابات، وهنا un peu de vanille. وهذا لو مول هذا اللي حنواسه هاك نكبر لكم باش تشوفوا. هذايا راهي لي بارتو وهايل باش نخدمو به. هذايا بور 125 غرام دو بور يجينا روعه. و لا كريم تاعنا ابري نوجدوها ان شاء الله. جو كومونس بار لا بات. بسم الله. بسم الله. انا قلت شنو هاد لا مارك هايله فلوريال. انا حندير بها، انا حندير 125 غرام هذه باسكو عندها كيما كتشوفوا لو غراماج. حندير 125، حسبوا هنايا 125 غرام. هذا 125 غرام. هادي 125 غرام، والاخر نخبوه باش ما نحتاجو به. راكم تشوفوا انا الزبده تاعي خرجتها دافونس، نقطعها كامل هكايا وندير بلون كوب. فوالا هكا نقطعها كاع هكايا. قلت انا اخترت هاد لابات تجينا بلو بون على لابات بريزي. جو بريفير لو سكر ما نكتروش بزاف. لا بور 125 غرام حنواسي جوست نص كاس تاع سكر كلاس. فوالا قلت نص كاس تاع سكر كلاس. انا درت هاد الكاس. نواسي تانيك المغرفه تاع قهوه تاعنا مايزينا. نزيد لا بانسي سيل ديالي توجور، نزيد لا بانسي سيل. عندي هنايا مغرفه كبيره تاع نشا يلا مايزينا، une cuillère à soupe. donc là بسم الله. je commence à malaxer bien avec les mains هكذايا. ندخل بالبا. ولا تحبوا ديروا لو كونترير لو سابلاج de la farine quand vous voulez. تجيكم طريقه سهله اللي تحبوها واسوها ماشي مشكل. هنا نخلط هذا مع هذا، ندخل كاع هذاك لو سكر غلاس. وكذا سي ان تري بون ديسير. وهنايا هاد لو ديسير لا بات il faut qu'elle soit crue, c'est-à-dire la pâte تاعنا ما حاش طيب لنا، حنحطو كلش بارد في بارد. c'est-à-dire la pâte خضراء ونزيدو لا كريم تاعنا. فوالا هنايا هاي واجده لا كريم تاعي. نحط هنا حبابات. بسم الله. هنا حبابات تاعي هنا كامل. انا هنا ما درتش لا لوفور. on n'a pas besoin de levure في هاد لاباط. نخلط لنا كامل الملح. فوالا هكا commence à faire ma farine. je verse ma farine. وعلى بالكم لا بات سابلي توجور كيما راكم نقولوا il faut pas تستعجل. نصب جوست هكا تنظم. انا هنا درت بور 2 فيغ دو فارين بصح دوك نشوفوا راح نواسوها باش نعطيكم سوا
la mesure exacte. نبدأ نكملي. un peu de farine. دونك انا هنا نوجد لاباط ديالي ونولو. جو سوبودر ان تي بو هنايا. بصح تشوفوا كيفاش جات هنايا. ما كثرتش لا فارين. شفتوا لا ديمونسيون تاع لو مول لا تارت لي درت. نفتحها. فوالا جي اون تري بيل بات. راكم تشوفوا ما تتقطع لنا ما تلصق. نسيها كامل هكذا ونشوف لا ديمونسيون تاع المول ديالي. على بالكم بلي لو فلان باريزيان لا بات تاعنا لازم تجي تري تري طوندر. يفو كي ناكلوها يفو با نحسو بلي كاين اون بات. بيان سور كوم دابيتود. هنا جو في اسي نشوف هكذا نزيد شويه. نزيد لنا هنا ولازم يكون بارد يكون بارد. وبيان سور ولا كريم تكون بلوس كو لا تارت تكون بلوس ايباس تبان مليح. هنا فوالا جي بيان اباتي. فوالا هكذا دوكا نزيدها. انا هنا ما درت والو ندير جوست ان بو هكذا. فوالا نوريكم المقادير هذيك تاع لا كريم تاعنا. بسم الله. عندي هنايا 3 حبات تاع ولاد الدجاج. عندي كاس سكر لو زيت دو سيترون. هنايا لا فاني جي اوسي لا مايزينا وشويه زبده. وهنا عندي لتر حليب. الوغ بور 1 لتر دو لي لازمني كاس سكر و3 بيض. هنايا انا واش راح نواسي. انا حبيت نواسي لو سيترون. انا هنا الحليب تاعي قبل ندير لو زيت دو سيترون هكايا نخلطو يطلق لي شويه في الحليب. هذاك الحليب تاعي هنا هو تيادا يطلق كاع هذاك لو سيترون باسكو هاد لو فلان يحب لي زاروم لازم يجيني شويه اروماتيزي. وانا فضلت هاد الطريقه تاع لو زيت دو سيترون. زيدو كامل هنايا. فوالا لو طون برك فا سانفوزي كوم انفوزيون سيترون هكذا داخل الحليب شويه هكذا. ودوكا نعاود نصفيه دون اون اوتر كاسرول باش نكمل الطريقه تاعي. دوكا هدايا قلت نحي نواسي في لاكاسرول نخليه كاش 2 مينوت هكذايا نحطو على جهه هكذا. نحط ثاني لو بول هنا. على بالكم لا باتيسري تحب المواعنه دونك اللي يحب يدير حاجه لازم يقشط على يديه. الوغ ناقص الحليب ديالي ها هنا قدامي. خليت هذاك لو زيت دو سيترون. بسم الله نروحو دابور نحط لو سكر تاعي. قلت درت كاس. انا درت لكم بالكاس خير ما تدو لي ما عندهاش بتات ميزان ولا. انا نكسر هادو ولا الدجاج نحط 3 هذاك الخليط دوسمون هكذا. دوك انا هذيك لاكاس تاعي نعاود نجيبها كي لي بروب نعاود شليتها بيان سور. نعاود ندير هنايا فوالا نحي كاع هذاك اللي هنا لو سكر اللي قعد لي هنا الداخل هكذا لو سكر هذاك. هنا نكمل كاع هذيك لا مايزينا قلت. دوكا انا حسبت 90 غرام حتى 100 غرام ديال لا مايزينا هي الناشا. قصتها لكم بلا كبير جابت لي 6 مغارف. بسم الله. هذه 1 2 3 4 5 6. alors 6 مغارف pour 1 litre de lait. 6 cuillères à soupe pour 1 litre de lait égale تساوي 600 غرام تاع لا مايزينا.
دوكا نخلط كلش بارد في بارد بيان سور هكذايا دوسمون. لو بور هادي على فين نوصوها. دوكا كي نخلط كاع هادي بارد في بارد نحطوها سور ان فو دابور سور ان فو. فوالا دوكا هاي لا تارت تاعنا لو فون دو تارت راهو كونجلي راكو تشوفوا ها حطيتها كونجيتها. هذيك اللي قعدت لي نتاع هنايا دوكا اتونسيون لو كونتاكت توجور سا ما تنساش لا بابي كي واش عندكم الخضار نحطو باش نبقى با كروتي ما نديرناش نكروت. بسم الله توجور ميلونجي افون دو فيرسي نوتر كريم باش هذاك لو بور هذاك نحطوه. فوالا نحطو كاع هذيك لافان. بسم الله دوكا جو في تو فيرسي. فوالا هادي دايا je vais tout verser. Voilà هنايا كامل نحو كلش ما نخلو حتى حاجه بيان سور. فوالا نصوروها كاع هكذايا نسقموها كامل. راكو تشوفوا لا كريم شحال جاتني لازم تجيني هاد لا تيكستور. فوالا بيان سور هكذايا كامل. وانا قلت لك شويه تاع العجينه درتها في هذا لو بتي مول هذا هكذايا. دوكا نحطو او فور حتى وين ندير لا كروت حتى تبدا دير كومونس كروتي سيتادير تولي شويه دوغي وبعد نطفولها من التحت نشعلوها من فوق تتحمرنا مليح باش تحسوا هذاك لو فلون هذاك. بعد ما طيب لنا ان شاء الله نشوفوا واش نواسيو مرة تانية. alors voilà le dessert تاعنا ولا لا تارت تاعنا التسمية ديالو لو فلون باريزيان. بيان سور ابخي ما وجدنا وبردنا درنا له ان ناباج وهي لا جولي. انا قطعت ان بيتي مورسو هنايا ولا باش نشوف لكم. وبيان سور قلت بلي لو فلون هو راكو تشوفوا لا تكستور لو فلون كيفاش تكون واقفه. لا بات تاعنا ويا لا كروت يفو با تبان لنا كامل ولازم يكون هاد التحميره هذه من الفوق ولا هاديه باش تشوفوها مليح. فوالا دونك نقطع un petit peu. بسم الله. فوالا راكو تشوفوا لا بات الي تري تري طوندر. لا كريم تاعنا شوفوا كيفاش راهي. فوالا نزيد نقطع لكم un petit peu باش تشوفوا تانيت. فوالا سي تري بون. راكو تشوفوا لا كريم تذوب في الفم. مام هذيك لا كروت لا تارت هذيك يفو با تبان لنا. راكو تشوفوا هنا نوريلكم يفو با كاع تبان لازم لو فلون يغلب لا تارت وخلوها تبرد لنا تجينا بنينه. ونقولكم بصحتكم على بروشين غوسيت ان شاء الله.